باش نتعدو l'exercice 5. Quelques manipulations sur les chaînes. Un programme principal saisit une chaîne d'ADN valide et une séquence d'ADN valide. Valide معناها ne sont pas vides أول حاجة ou sont formés exclusivement d'une combinaison arbitraire de A, C, G ou D. كيما séquence d'ADN. l'ADN généralement ديما فيه A, C, G ou L, T هكا. Donc, écrire à votre question une fonction valide qui renvoie vrai si la saisie est valide, faux sinon. أول حاجة باش نعمل fonction def. شو باش نسميها؟ باش نسميها valide. شنو باش تاخذ une chaîne. الشين هذه فيها حاجتين. الحاجة الأولى هي non vide والحاجة الثانية يلزم تكون ne contient que ما يلزم يكون فيها كان A, C, G و إلا T. non vide معناها اللونغور متاعها باغ اكزومبل لازم يكون ايكال زيرو. باهي ديفيرون دو زيرو. دونك حاجتنا بها ديفيرون دو زيرو. دونك لكانها ايكال زيرو، لكان اللونغور دو الشين متاعي ايكال زيرو اخرج، والا رجع لي ديريكتومون فولس. ريتيرن فولس خاطر هو ديجا كاتب لي رونفوا فري والا فو. دونك true إلا false return false. else لكان ماهيش vide نشوف الكونديسيون الثانية. كيفاش نشوف الكونديسيون الثانية؟ دونك لازمني نعمل une boucle. Bon فما plusieurs types de boucle mais je préfère توا نخدمو بالبوكل for caractère in chaîne. شنو باش تعمل لي؟ شوف لي بالكاركتير بار اكزومبل هاد نسمو الشين بتاعنا ان اكزومبل A C C X T. لكن الكاركتير if كاركتير ماهوش واحد من الأربعة متاعنا، يعني ماهوش موجود not in. يا اما نعمل A C G T ماهوش موجود في الشين هذية، وإلا نعمل not in وإلا نعمل not in هكا A C G T كيف مي مادامني نخدم بالشين دو كاركتير يظهر لي هكا أسهل نورمالمون. هذه هي الحاجة الباهية في البايثون اللي هو ديما يسهل علينا. دونك if لكن الكاركتير مش موجود في الA C G T شنو يعمل لي؟ كيف اخرج return رجع لي false. باهي اوكي. بون لازم نعمل هكا فما error. باهي وهكا اوكي. باهي لكن الكاركتير مش موجود في A C G T اخرج. سينو لكن كل شيء مريقل، كانت عندك كل شيء مريقل رجع لي true return true. هو ديجا ما يوصل لللينية هذية كما سلكتها الشين متاعنا، لا هي اللونغور متاعها ايكال زيرو ولا فيها كاركتير ماهوش موجود في الA C G T. دونك متى سلكتها نرجعو true. نجربوها الشين متاعنا نسوها كوبي كولي ونجربوها نعملها ابل على مثلا الشين متاعنا. نعملو valide 2 ونحطو chaîne de caractères false
دونك مقبلهاش كان نعمل valide A C C G T T C A A A C true. باهي دونك مريقلة الفونكسيون هذيا. فوالا نتعدو للكيستيون اللي بعدها. كيستيون ثانية دونك écrire une fonction saisie qui effectue une saisie valide et renvoie la valeur saisie sous forme d'une chaîne de caractères. دونك باش نقرا السيزي هذه باش تقرا لي لونطري نتاع لوتيليزاتور في الكلافيي وتفيريفي اسكو لي فاليد والا لا. دونك باش يبقى يقرا الفونكسيون الشين دو كاركتير اونطري ويرجع لنا الشين دو كاركتير هذه وقت اللي الي فاليد. باهي دونك شنو باش نعمل داف باش نسميها سيزي مش باش تاخد حد شيء. باهي شنو باش نعمل دونك لازمني نبقى نقرا في الشين متاعي حتىش لين نتحصل على شين فاليد. باش نتستي لازمني حاجه بوليان باش نفيريفيها اسكو لي ترو والا فولس. دونك نعمل une variable نسميها raise par exemple تاخد false. باهي توا شنو باش نعمل وقت اللي while raise equal false وقت اللي raise false شنو باش يصير ابقى ديما اقرا الشين ابقى ديما اعمل input شنو ترى donner par exemple une chaîne donner une chaîne. باهي وبعد ذلك لازمني نفيريفي تويكا الفاليديتي متاع الشين. دونك نعمل ابيل للفونكسيون فاليد للميثود فاليد. كيفاش نعمل لها ابيل دونك هي نورمالمون فاليد باش ترجع لي بوليان يا اما ترو يا اما فالس. لكن ترو اللي فاليد نخرج من البوكل وايل لكن فالس نبقى في البوكل وايل. دونك الريز متاعي فالس ودام الريز فالس ابقى لي في البوكل ولكن الريز تولي ترو. دونك وقتاش الريز تولي ترو باش نخرج من البوكل متاعي وقت اللي الفاليد تولي حتى هي ترو. دونك وقت اللي الريز ايغالا ترو وفاليد ايغالا ترو اللي هي انفا وقت اللي الريز ايغالا فاليد. دونك وقت اللي الريز نحطو فيها فاليد. دونك وقت اللي الريز ايغال فاليد ايغال ترو اخرج سينو ابقى ديما لوج. فينالمون وقت اللي سي بون رجع لي return chain رجع لي الشين متاعي. باهي برشا اسطرة متاع بيبويت شنو هذا expected two blank lines. دونك لازم نخلي دو ليني فارغين. فوالا هذوما حاجات متاع اونجلي. باهي اوكي مريقل كيف هذه لازم نهبط هيك. وهذه حاجات متاع best practice في البايثون. وهذه اشباهها مسطرة شان رسوا input. مش مشكل هذه خاطرها ماهيش ديكلاري لبرا موجودة في البوكل وايل ينجم يخرج من البوكل وايل من غير ما يفكتيها. دونك حاب يعمل بريفونسيون على الفاريابل هذه خاطر كان مثلا البوكل وايل ما تخنلهاش وتعدى باش تعملي ايرور خاطر الشين هذه ماهيش معروفة مش موجودة. مي بالنسبة لينا مش باش يخرج خاطر فما input مش باش يخرج من البوكل وايل كما يعمل input صحيح. باهي دونك سي بون نورمالمون
نجو نتستوها كوبيي كلي ترى نشوفوا خدمتنا. نعملها ابيل نعمل سيزي دوني اون شين باهي تخلي البوكل وايل دونك بونجور ما قبلهاش عاود عملي دوني اون شين سالو ما قبلهاش سي جي تي سي بون رجعها لي سي جي تي. نجم نعمل ما شين رسوا سيزي بعد ذلك نسمي نعطيها مثلا سي جي جي تي سي سي تي تي فوالا. دونك كان نعمل ابيل الماشين سي بون حط لها الفاريابل هذي عمل ريتيرن وريتيرن الشين متاعها به c'est bon. Question numéro 2. Question numéro 3. La fonction proportion, elle reçoit deux arguments, la chaîne et la séquence, et retourne le nombre d'occurrences. Son nombre d'occurrences. Le nombre d'occurrences de la séquence في الشين. Exemple, كان عندي الشين متاعي هذيا والséquence par exemple CA. L'affichage final, il y a 2 CA dans votre chaîne. Ben, كيفاش نعملوها هذي؟ Donc, فما fonction اسمها ساعة proportion. def proportion. شنو تاخذ proportion؟ تاخذ chaîne وتاخذ séquence. شنو ترجعلي nombre d'occurrences متاع السيكونس في وسط الشين. فما فونكسيون كي تبدا عندي بار اكزومبل الشين هذيا عندي ماشين نحب نعرف nombre d'occurrences متاع الأ بار اكزومبل نعمل تو سامبلومون ما شين بوان كاونت ديجا بوان كاونت حطها لي بوان كاونت سب هذيك معناها سب سترينج يعني سو شين مش شين هذيك. دونك نجم نعطيه ا بار اكزومبل يرجع لي دو على خاطر عندي وحده في البوزيسيون 1 2 3 4 5 6 7 وحده في بوزيسيون 7 هكا. لكن نعمل بوان كاونت دو بي تخرج لي زيرو بوان كاونت دو تي تخرج لي 3 فوالا. لكن نعمل بوان كاونت دو تي وحده بركه تي لكن نعمل بوان كاونت دو سي ا وحده بركه سي ا مين سي ا وحده بركه فما سي ا كنرجعو ا سي اي بعد التي فما سي ا باهي. دونك شنو باش يعمل لي هنا باش نرجع ديريكتومون باش نرجع شين بوان كاونت دو سيكونس نعملها return bien sûr return chaîne point count de séquence. Voilà donc عندي les 3 fonctions متاعي. Quatrième question, le programme principal appelle la fonction saisie pour la chaîne et pour la séquence et affiche le résultat. كيفاش l'affichage متاعها؟ Il y a 2 CA dans votre chaîne par exemple. شنو باش نعمل معنا تو في البروغرام برينسيبال نكتب ديريكتومون print par exemple donner la chaîne ونعمل chaîne reçoit saisie باش تكون السيزي متاعي valide. وبعد ذلك نعمل print donner la séquence نعمل séquence reçoit saisie حتى هي باهي. توا
باش نرجع الفراز هذه. شنو هذا؟ باش نرجع الفراز هذه إليا. باش نعمل برنت. Il y a 2 CA dans votre chaîne. 2 هذه هي nombre d'occurrence proportion. Donc باش نعمل il y a plus proportion تاع الشين. نكتبوها بالأخير. كان نجي نعمل ici نعمل occurrence reçoit proportion تاع chaîne virgule séquence. باهي. دونك شنو باش نعمل il y a occurrence plus هذه باش تطلع لي 2 وإلا 3 وإلا 4. باهي. بعد اللي كان نحط معاها بلس الشين متاعي السيكونس متاعي plus 5 plus. Donc il y a occurrence sec dans votre chaîne. Donc il y a un CA ou il y a 2 CA. باهي. باش نعمل concaténation بالبلوس هذه chaîne de caractère وهذه occurrence. L'occurrence c'est un entier. الكاونت هذه ترجع لي un entier. دونك هات نجربوا بقى من غير من نحسب روحنا ما شفناش. دونك هذا البروغرام برينسيبال. شنو باش نعمل؟ باش نمشي نرانيه الكل. نهبط شوية. باهي. نعمل execute in file in Python console. باهي. donner une chaîne. نعطيه A T C C C A T G T G G C G T. Donner la chaîne. T'avais qu'à donner la séquence plutôt. séquence CA. error. علاش؟ type error. على خاطر عملت كما قلت لكم concaténation ما بين chaîne de caractères ou entier. type error must be str string not int. باهي. دونك هذه نعمل لها نكونفرتيها نعمل لها str. فوالا. دونك نعاود توي كراني شنو باش يصير. donner une chaîne. A T G T C A T T G C A. Donner la séquence CA. Il y a 2 CA dans votre chaîne. Voilà. Donc juste dans l'espace بين هذه وهذه. Il y a 2. Voilà نزيد espace منا. نعاود الراني. donner une chaîne. حاجة أخرى في وسط السيزي زايد نعمل donner une chaîne. هذه زايدة. فوالا. دونك الراني باش تخرج لي مرة واحدة. فوالا. donner la chaîne. A T C G T C A G T C A. Donner la séquence CA. Il y a 2 CA dans votre chaîne. Voilà. Merci beaucoup pour votre attention.